سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اول فيديو غادي يكون السلسلة ديال جرب وحكم غادي نشاركها معكم هنايا في القناه. فحبيت انني نشارك معكم بزاف ديال les produits، بزاف ديال الحوايج اللي كنستعمل، وهذا حيت حتى انايا اللي كنبغي نشري شي حاجة ولا ناخذ شي حاجه، فكندخل يعني كنشوف، كنقلب، كنبحث في يوتيوب، جوجل، يعني كنقلب واش مزيانه ولا ما مزياناش. فحبيت نشارك معكم يعني في هذه السلسلة وسميتها سلسلة جرب وحكم، وغادي نشارك معكم يعني اول produit اللي هو ديفيرين، الغني عن التعريف، بزاف اللي كيدويو عليه في مواقع التواصل الاجتماعي. فانا جيت الان ليكم باش نشارككم تجربتي، واكيد انني قبل ما نجربو يعني تشاورت مع الصيدلانيه اللي كنثق فيها وعندها خبره، فقالت لي، شكرات ليا وقالت لي غير خديه، لانه كنت واحد الوقيته انا فاش خديته ما خديتوش على قبل الحب، لانه كانوا فيه شوية الحب اللي كان فيا، ولكن وجهي تحرق ليا بالشمس، يعني راكم عارفين وقيته تاع البحر وهذا، وما كنتش كنستعمل يعني l'écran بزاف، وفي نفس الوقت كان حتى l'écran اللي خديته جي شوية خفيف، ما دغيا تحرق لي وجهي، وما خليت حوايج طبيعية ما خليت هذا. المهم فخديته على قبل الحب، ملي خديته درتو لوجهي فخرج لي داك الحبوب اللي تحت الجلد، ولكن ماشي بزاف، شي 4 5 في كل جهة هكا مفرقين. ما تخلعتش، لانه قالتها لي حتى الصيدلانيه، قالت لي ما تخافيش لانه غادي يخرج لك في الاول الحب، لانه كيكون الحب تحت الجلد فكيخرجوا باش يبريه هو من الخارج. فبديت كنديرها يوميا يوميا، فبدا كيبس شي شوية داك الحب، وبعض المرات يعني تتيبس وتيعاود عاوتاني كيرجع عاوتاني لبلاصتو. علاش؟ لانه النظام الغذائي ديالي يعني zéro، لانني كناكل الدهون وهذا. فقالت لي الصيدلية اللي قلت لكم كنشارك مع هذا، قالت لي غادي تحيدي يعني تحيدي الدهنيات وهذا. قلت لها ما يمكنش انني نحيد الدهنيات، الا الدهنيات الا تقولي لي ما تاكليش، نجيبو نشوفوا لنا شي produit ما يدوز ما يأذيش نهائيا البشرة، خاصني ناكل ما يمكنش. فبديت كنستعملو كما قلت لكم، خرج ليا الحب وهذا، فبدا تيبريه بشوية بشويه. ولكن بغيت نقول لكم واحد الحاجة، هذا راه ما كيعالجش les cicatrices، ضروري الا خديتيه غينشف لك الحب، ولكن خاصك ضروري cicatriseur، شي حاجة اللي تحيد لك les taches. يعني غادي ان شاء الله نشارك معكم واحد ال produit كيحيد les taches. بالنسبة لطريقه الاستعمال ديالو، بالنسبة للطريقة كيتستعمل بالليل، وهي حاجة اللي بغيت نقولها لكم، ما تخيزوش هنايا هاد البلاصة هادي وياكم، لانني انا قالتها ليا الصيدلانيه، قالت لي وهي كتقيسي هنا ومشيت قست تما، قلت علاش لا، حتى هنايا خاصو يتوحد ليا هنايا، وخصوصا هنا كيكون اللون ديالو غير هنايا، يعني هنا كيكون شوية اسمر على هنا. فدرتو و اش نقول لكم، من بعد حسيت هنا طيب طيب، هنا ما طرالو والو، هنايا عرفتي شعل العافية، وليت كندير بيافين، وياكم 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 évitez. وهنايا حول العينين حتى هو لا. بالنسبة كما قلت لكم الكمية اللي كديروا غير جهد شوية ديال جهد حبه الحمص، وكتفرقوها على الوجه ديالكم. الا كان عندكم حب كثير ممكن تزيدوا واحد شي شوية في الكمية، واحد شوي صافي. شويت نقول لكم عليه كما قلت لكم، راه هو كيدير كيخرج الحبوب تحت الجلد وكينشفها، غير هو ما كيحيدش les cicatrices. ضروري لكم من كريم اللي كيعالج يعني ال cicatrices اللي كيخلي الحب، وفي نفس الوقت خاصكم مرطب اللي هو يكون مرطب، كنقول لكم مرطب جد جد فعال. وانا اللي كنت كندير هو داك baume B5 plus، غادي تكون شاركته معكم في السلسلة رقم 1. وفي نفس الوقت هو كيرمم البشرة وكيحيد les cicatrices. المهم راه غادي نخلي لكم ال lien باش تدخلوا تشوفوا اشنو يعني شنو قلت لكم عليه. المهم صافي كما قلت لكم ديروه بالليل، الليل الصباح تغسلوا وجهكم، شوفوا بغسول او شنو باش تغسلوا وجهكم. من بعد تديروا ال crème hydratante، ولا كنتو خارجين ضروري من l'écran. ضروري جدا. الا ما بغيتيش تاخدي les crèmes فبلاش تاخدي حتى هادي، لانه واخا تغسليها وجهك كيكون تيتقشر، يعني كتعاود ترمم البشره، كتعاود الجلد كيعاود يحيي جلد اخرى، فكتعرضيها للشمس صافي مشات البشرة غادي تهلك. فالا ما كنتيش بغيتي تاخدي les crèmes ما تاخديش هذه نهائيا، فضروري لكم من les crèmes. هادشي اللي بغيت نقول لكم يعني عليه. المهم تلقاو الصيدليه، شفت بزاف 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 واحد كيقولوا عليه 30 درهم 40 درهم، never. انا سولت عليه بجميع الصيدليات ما كايناش هاد قضية 30 درهم 40 درهم، فهذا داير شي ما عرفتش 70 درهم او 75 درهم، ما بقيتش عقلت. المهم هذا هو الثمن ديالو، سولت كاع الصيدلي قالوا لي لا ما كاينش هذا الثمن هذا، وحتى الصيدلانيه اللي كناخذ من عندها قالت لي ما كاينش. وفعلا دخلت لجوجل شفت ثمنه في المغرب يعني 70 درهم في الفارماسيانات.